السلام عليكم. اليوم اول مرة بحياتي راح انتقد شخص واحكي عليه، واني ابد ما احكي على حد، تدرون بيا كل زين، بس كافي عاد. يعني رجال ايش كبرك، ايش قدك، بقد ابويا تسوي من نفسك مهزله. اني عن نفسي قدمت هواية مساعدات للنازحين، قدمت هواية خدمات للعراق، اللي قدرت عليه سويته، مظاهرات، وقفات، وحداد على ارواح شهداء سبايكر وغيرها وغيرها وغيرها. بس اني اللي سويته، اني ومجموعة من الشباب وشباب تحالف شباب العراق، مجموعة هي منظمة مجتمع مدني اللي انا كنت بيها، محمد الركابي واحمد ليث. المهم ما صورنا، ما سويت من نفسي مهزلة. أني إذا أريد أقدم مساعدة نازحين أو غيرها ما مجبورة أجيب كاميرا تعال صورني، وأنا إذا أنطي مساعدات وراح أنزل لي كم دمعة وأبكي، لو أقعد أنصح لي واحد وأصور فيديو يابا تعالوا شوفوني اليوم راح أنصحه. زين ليش تريد تسوي شي بخير لنفسك انت وربك؟ ليش دا تشوف للعالم؟ وليش يوميا لام لي مجموعة وتعالوا شوفوني؟ ويعني مصطفى العربنشي هي ايش بيك بابا يا حجي؟ قول لي وين صرت حجي؟ ممكن تفهمني وين صار حجي؟ بيا بار، بيا ملهى، بيا night club صرت؟ وهاي سالفة مال تروح لي على رجال بالشارع وصار لي خير براسه وتظل تصور فيديو وتنصح بيه، ترى كل واحد عقله براسه يعرف خلاصه. وانت لو بيك خير يا امي يا ابويا يا عيني يا عزيزي، انصح نفسك، شوف نفسك رجال كبير بقد ابويا، ليش هيك تسوي بروحك؟ لا واحلى شيء صابغ لي هاي كانها شو اسمه ملبلبل والله شلون، ولابس لي برموده وهو جاي تركيا او بيروت وغيرها يسافر، يلبس لي كله برمودات وشورتات، يتخيل نفسه بهاواي، ويرجع للعراق يلبس لي دشداشه وهيسكاب. وهذا الزي العربي الاصيل، هذا يا زي عربي اصيل يا صخام. انت ايش سويت؟ ايش لطمت بنفسك يا امي يا ابويا؟ كافي كافي، شنو هالنفاق هذا اللي انت عايش بيه؟ لا تبقى بنفس لبسك اللي تلبسه خارج العراق، لا ترجع، يعني ليش؟ ويعني كلكم عيوني، بس لا تنسوني وياكم مصطفى العربنشي. وسالفة ال1000 دولار اللي لحيت بيها وقلبت الدنيا، وتنطي 1000 دولار الشباب من جماعة زيونة وتقولهم تعالوا انطوني اياهم، اساس انتم انطيتوهم الي. زين عمي احنا عرفنا رجال، انشهرت، وصلت المرحلة الناس عرفتك بيها، ليش تسوي من نفسك مهزلة وسخافة؟ يعني ترى مبينة واضحة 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 انه انت انطيتهم لهم، قلت لهم يابا تعالوا اعطوني اياهم، راح اشتغل مجدد، انا انشهرت. وسوالف الاعلانات والترويج هاي بطلها، الله يعني الله يخليك، رحمة لوالدك بطلها. اوف اوف، اول مرة احكي على واحد هيجي، بس حرق دمي، يعني حرق دمي. الناس وين حايرة وهو بشنو حاير لي. bye bye.